لسبب أو دون سبب، ولأسباب كثيرة، أحقد على المرة الذين لا أعرف أحدا منهم، وأجهل ما صنعوا بي وما يصنعون في الأيام الآتية، وعلى البائع الجوال الذي يبدد خيبة أعوامه 60 بين الحواري، وعلى الكلب التائه لأنه أسود، ولأنه الكلب الذي تظلله شجرة منفردة، وعلى الشجرة إذ تبذل ظلالها رخيصة على الإسفلت والحفر ومسارب المجاري. ولأسباب أخرى أحقد على النافذة وأجدني وقفا خلف النافذة لا أزال. أعرف جيدا أنه ليس مؤلما على الإطلاق أن تقف خلف النافذة كما يفعل من ينتظر شيئا، أحدا ما، أو من يدفعه الفضول إلى الاطمئنان مرة ثم أخرى إلى أن الأشياء في الخارج ما زالت هناك، وأنه لم يمت بعد لكي يفقدها. ليس مؤلما أن تقف هكذا وتعلم جيدا أنك لا تنتظر، ولست فضوليا، ولست ممن يفتنه مشرق الأنوار أو عليل الهواء. تقف هناك لأنك ينبغي أن تفعل شيئا، أن تفعل ما لا تتعمده أو تقصده أو ترغب فيه، ذلك أنك لسبب أو دون سبب لا تشعر بالخيبة أو الحزن أو الألم، ولا تريد أن تكون هذه المشاعر التافهة من بين المشاغل التي تفسد عليك نومك ويقظتك. فلديك من الأسباب ما يجعلك واقفا هناك هاملا شيئا بين أشياء ترفع بعد وقت في صناديق محكمة الإغلاق إلى رطوبة المخازن أو الأقبية أو الزوايا المهملة من الأبواب الخلفية، وتترك للنسيان. ليس مؤلما أن تقف هناك لتعرف ماذا تفعل بيديك، وإلى أي اتجاه تنظر، وفي أي نقطة تحدق. حتى التنفس، أقصد مشقة التنفس، ليست بمقدار ما رواه أبي. كان أبي على مشارف 70، وقد اهترأت رئتاه من الرطوبة والوحشة والتدخين والخدمة العسكرية، ومن التجوال منفردا بين الغرف. كان أبي يقول: وقد اهترأت رئتاه، إذن لسبب أو دون سبب أنه لا يتألم إلا حين يتنفس. لم يقل إن في الأمر ما يدعو إلى التوقف عن التنفس، إذ دائما يحين الوقت الذي تعتاد فيه الألم، حتى إذا زال الألم أوجعك غيابه. ولم يقل أنه اعتاد الألم، بل قال شيئا عن وحشة الأماكن الشاغرة. الخزانة الكبيرة خالية إلى منقبعة الأسترخان، المشجب إذ يعلوه الغبار، السرير الذي رفعت عنه الشراشف والأغطية، وبقي الفراش عاريا أبله وحيدا. الكنبات في ردهة الجلوس متقابلة كشقيقات مسنات، الثروة بمحاذاة شرفة يخليها الهواء، الحصاة وسط الشارع، الغرف التي غادرها الزائرون، أعقاب السجائر، والرائحة التي تمكث خفيفة في الأرجاء. وقال شيئا عن الوردة التي تشبه الفتاة، وعن الفتاة التي أصبحت بعيدة. وقال شيئا عن المكان البعيد الذي يناديه ويراه في النوم ثم يراه في اليقظة.
وقال إنه في عينيه. وعن أشياء أخرى لم يقل أنها في عينيه، لكنها كانت هناك. أعرف جيدا، أعرف جيدا، ليس مؤلما إن وددت أن تكون هناك وما استطعت. وقد تقف شيئا بين أشياء ترفع بعد وقت وتحفظ للنسيان. وأذكر أنه لم يقل شيئا عن النسيان، فقط يجلس قبالة أحدنا ويحدق في وجهه، يحدق في عينيه، كأنه يود أن يمكث هنيهة في العين التي رأته. وإذا مر به أحد أمسك بطرف كمه، بطرف سترته، حتى إذا التفت نحوه لم يقل شيئا بل نظر إليه. كان أبي الذي اهترأت رئتاه من الحرقة والتدخين والتجوال بين الغرف منفردا يعرف أن النسيان حال من يقيم على الحافة معلقا في الفراغ. إذا سار اتكأ إلى الجدار، وإذا وقف أسند كفه إلى من يكشح الفراغ من أمامه. ليس مؤلما، قال، ولم يبكي ولم يطلق زفرة واحدة. كان المكان البعيد في عينيه، وقال إن الأمر ليس مؤلما. وكان لا يقوى على النوم ويخافه، إذ لا يعثر في النوم على يد يمسكها أو طرف ثوب يتشبث به، ولسبب أو دون سبب ولأسباب كثيرة. كان يحب المرة الذين لا يعرف أحدا منهم ويجهل ما صنعوا به وما يصنعون في الأيام الآتية. وكان يحب البائع الجوال والكلب الأسود الذي تظلله شجرة منفردة، ويحب الشجرة إذ تبذل ظلالها رخيصة على الإسفلت والحفر ومسارب المجاري. ولأسباب أخرى كان يحب النافذة، وما عاد الآن واقفا خلف النافذة. كان يعلم أن الأمر ليس مؤلما إن وددت أن تكون هناك، ويحب أن تراه عين من أحب، وأن يمكث هنيهة للعين التي تراه. ولا أعرف إذا كان أبي قد أحب الموت، ولا أذكر أنه قال شيئا عنه. قال أشياء أذكرها عن الشجرة والكنار والغرف والسعال. وقال وددت أن أكون الثروة هناك.